متابعينا الكرام، مرحبا بكم في فيديو جديد. في البداية الا كان كيعجبكم المحتوى والجديد اللي كنقدم لكم، ما عليكم الا تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد في الحين ديالو، وتستافدوا من الهميزات اللي بطبيعة الحال غادي تحمر ليا وجهي معكم وما تحشمنيش معكم. بالنسبة لهذا القفطان هذا الكريب ديال كوريا، الكمام ديالو ثليجه، الالوان طبعا متناسقه مع اللون ديال الكريب. الطيات اصغر taille هو L، بالنسبة لل M ما كيكونوش ما فيهمش ال M، اصغر taille هي L ولكن كتلبس ال M، واكبرها 3 XL، ما يمكنش تلبس اكثر من 3 XL. 3 XL ما تلبسش اكثر من ال taille ديالها، mais تلبس اللي قل منها. توصيل فابور داخل المغرب، فين ما كنتي في المغرب توصلك الطلبيه ديالك، واخا كما كنقولوا تكوني في دوار معزول غادي توصلك الاقرب بريد عندك. بالنسبة للثمن اللي هو عليه العمدة راه غير 190 درهم لا غير، ما غتزيدي ما غتنقصي عليه. ما عليك الا تعزلي في الفيديوهات الاخيرة في القناة، تسكريني الموديل اللي بغيتي وتبعتيه ليا عبر الواتساب، نتاكد من انه باقي عند ال fournisseur، تخلصيه ونبعثوا لك في العنوان اللي بغيتي. الثمن في المتناول الجميع لانه من ال fournisseur اللي عندك مباشرة. المهم هذا جهدي عليكم، كنشكركم بزاف على المتابعة، وكنتمنى هذا الموديل هذا ينال الاعجاب ديالكم. راه كما كتشوفوه في la vidéo كما كاين في الواقع. شكرا بزاف مرة اخرى على المتابعة، الى اللقاء.